فوالا. اذا بسم الله الرحمن الرحيم. دابا حنا دائما في سلسله البروغراماسيون اورينتي اوبجي افيك لو لونغاج سي شارب، وهي راه بحال سي شارب بحال جافا بالنسبه للبرانسيب الاولين ياك. ودابا بعد ما شفنا الفيديوهات السابقين ديال الكونستركتور بار ديفو، وقلنا بان الكونستركتور بار ديفو نهار تنبغيو نديرو لانستونسياسيون ما تنعرفو حتى معلومه، ودرنا واحد كونستركتور اخر اللي سميتو كونستركتور دينيسياليزاسيون، ملي تتعرف الخواص كاملين، ملي تتعرف الخواص كاملين ديال ملي تكون عارف النيميرو نو من الاحسن لك دير كونستركتور دينيسياليزاسيون. الا ما عارف على اللوب، الا بغات انستونسي واحد لوبجي وما عارف عليه والو باقي بغات تخدم عليه، تدير كونستركتور بار ديفو. اذا لقينا دابا الحمد لله كونستركتور بار ديفو دينيسياليزاسيون. تخيلوا معايا دابا السيتوياسيون التاليه، انني لوبجي عارف عليه غير النمره، واش نقدر نعيط عليه عارف عليه النمره؟ اذا نقدر الحمد لله. في الكلاس هو اش قلنا ديك المره، الكلاس هو مجموعه ديال لي زاتريبي ومجموعه ديال لي ميثود، والميثودات اللي درنا في البروغراماسيون ستركتوري ما كناش نقدروا نديروا جوج ديال لي ميثود عندهم نفس السميه. عقلتوا ما يمكنش نديرها صاحبي اجوتي، عقلتوا ديك المره ونعقب ندير اجوتي، اش غيدير لك؟ غيسطر لك، يقول لك بان اجوتي كاينه هنا، تيسمح لك حاله وحده اللي يسمح لك بحال قلتي دي فونكسيون. هو كاين هو داك الكونستركتور راه ماشي عباره عن ميثود، راه هو شي حاجه اخرى. ولكن هنا شوف سمينا نفس بروف وسمينا البروف. تخيل بغا ندير شي فونكسيون الله يحبك اخرى، انا نعطيك مثال ما يخلينيش نكتب واحد فونكسيون ترجعنا انت ولا سميتها اجوتي باغ اكزومبل باش نبينوا هادشي مزيان على الواضح. وهنا ونشدك هادي ونمشي هنا هادشي، اسمح لي اكولات مفتوحه اكولات مسدوده، وندير مثلا روتور صفر. فوالا هات هذه بخير، هذه تسمى واحد الفونكسيون. تخيل بغا ندير واحد الفونكسيون اخرى سميتها نفس اجوتي، نفس اللعيبه اجوتي. اش غيقول لي؟ وغندير لها بارامتر مثلا كاع اجوتي غندير لها انت ها هي سمح. نجي هنا ندير هنا اكولاد، نجي هنا ندير روتورن، تيسطر لي علاش؟ لان ما عنديش روتورن، وندير كاع روتورن على بحقي. بعدو ما يقول لي هنا مني غنبغي ندير ليكزيكسيون ولا شي حاجه، مني غنبغي ندير ليكزيكسيون ما يخلينيش. علاش؟ لان عندنا نفس السميه. ما تسمى كاين دي زيرور دو كومبيلاسيون، كاين دي زيرور ديكزيكسيون. فوالا ديكزيكسيون ما يخلينيش اعتقد، ولا نحاول ندير هذه واش يخليني ولا شي حاجه. اذا هنا اجي نديرو ديك كونسول بوين ريدر باش يحبس بعدا كاين كونسول بوين فين هي كونسول؟ هاي نقص كونسول واخا كونسول بوين ريد لاين، كونسول بوين ريد لاين ها هي. فوالا اجي نشوف واش يقدر يخلينا ولا لا. اذا داز مزيان. فوالا عطانا لاحظتي شو عطا واحد الوارنين. فوالا في الاخر عطانا واحد الوارنين. تسنى ريدي باقي تقرا ها وجد. فوالا المهم نرجعوا لهاد القضيه ديال غير باش نوضحوها، كاين شي اشكال. كاين الريديفينيسيون ديال لي ميثود ديال شابيتر اخر. تخيل عطيناها بحال هكا هنا تخيل عطينا زيرو، خصو ما يخلينيش نورمالمون فهمتش. نجي نيكزيكوتي هذا. المهم ترجع لهاد الفكره، هاد القضيه هذه ما عندناش الحق بعدا. كاين نسميو جوج ديال السميات، ولا بويلد ولا بويلد فين بروبريتي بروجي. اذا كونسول هنا هذه الحمد لله مزيان. بعدا كي مشينا لهاد البلاصه شي مرات تعطي الخواص. شوف معايا انا نسوبريميها. الا بغيتي تعرف الخواص ديال هاد البروجي كونسول ابليكاسيون 3 تمشي دير بروجي، شوف معايا وتدير كونسول ابليكاسيون سميت هذه بروبريتيز، ويتعطيك الخواص ديال هذه. تعطيك الفريم وورك. شنو هو الفريم وورك؟ الفريم وورك بحال قلتي هو الفيرسيون ديال لو نوايو ولا ديال الكومبيلاتور ديال دوت نت. كاين لي فيرسيون بزاف من ثلاثه هذه وكاين اللي فوالا اللي مهمه هو ستارت اب اوبجي. ستارت اب اوبجي يعني منين بغيتيه يبدا ليكزيكسيون.
هادي غنحتاجو ان شاء الله بالنسبه لنا نبغيو نديرو لي زانترفاس غرافيك. دابا ها هو غيقول لك كلاس بروغرام، ها هو قال لك سيدي كونسول. هادي انا غنقول ليه الا خلاني غنقول ليه كلاس بروف. اذا كلاس بروغرام اوتوماتيكمون. اذا هذيك الخواص ديال من تبدا كاينين في لي زابليكاسيون ماشي كونسول، لي زابليكاسيون ويندوز. اذا اون باس ماشي مشكل في هذه القضيه. اذا المهم انا نصيحه ما تقدرش دير جوج ديال لي فونكسيون اللي عندهم نفس نفس السميه. رجعوا اش قلنا ديك المره، قلنا الكونستركتور هو هذا بروف بار ديفو، وهذا دينيسياليزاسيون. غنشوفوا دابا واحد تيب اخر ديال الكونستركتور اللي حنا تخيل حنا عارفين عليه غير النمره. الا كنا عارفين غير النمره مثلا الكونستركتور ان اوتر كونستركتور تقدر دير بزاف كونستركتور الا عرفتي عليه غير النمره. كونستركتور ان كونستركتور وغنمشي ندير فوالا كونستركتور غنمشي قلنا بيبليك خاص يكون هو نفس السميه بروف فوالا. ونجيو لهنا وغنعطيو غير خاصيه وحده هو انت ونجيو هنا ونمشي ندير 10 اش تعطيني 10 بوان. غيعطيني كاع الخواص، غيعطيك دابا غير النيميرو ايكالا دابا شوف ان كونستركتور اللي عرفنا فيه غير شنو، عرفنا غير النيميرو. غنجي لهنا ثاني نزرب على واحد اخر كونستركتور سي كونستركتور في. غنمشي ندير دابا هنا هاد المره غندير سترينغ بي. عارفين عليه تخيل دابا عارفين عليه غير نو. شوف عارفين عليه غير نو. غنمشي ندير هنا هاد المره غنبدل هذه اش غتكون نو. اذا غتولي 10 بوان نو ايكالا شنو يلا جي غنمشيو عند كلاس مين. هاتا غنمشيو عند كلاس بروغرام. انا دابا ها شوف هذا شنو هو ان كونستركتور اللي ما عارفين عليه والو. هذا شنو هو ان كونستركتور اللي عارف عليه النيميرو نو. اجي نصايب دابا نصايب واحد لوبجي ولا واحد لانستونس بروف. نشد مثلا بي 1 نسميه بي 1 ايكالا نيو بروف بين قوسين. هاد المره اش غندير غنعيط عليه غير النمره 17 يخليني. علاش؟ لان واش لاحظتيه لان عندنا شوش قال لك شوش دار لك قال لك بروف بوان. شوف معايا كلاس بروف بوان بروف وعاطي انت عندك حق تستعمل. اجي دابا غندير غيعطيني دابا يعطيني شان دو كاركتير. غنديفيني واحد اخر سميتو بروف بي دو ايكالا نيو يعني صيفط شنو ايكالا نيو واحد الجديد بروف. دابا تخيل عارف عليه غير عارف على البروف غير نو فاطمه باغ اكزومبل. نمشي نديرو بروف باغ اكزومبل فوالا. نجي هنا مثلا فاطمه باغ اكزومبل ها هي فوالا. اذا هاد بوان فيرغول محقي. دابا هذا بروف وهذا واحد بحال كيما تدير حتى انت اكس تقدر تعطيها 5 6 ناقص 3 ناقص 4 فوالا. هنا دابا شنو بحال ديكلاريتي واحد الفاريابل وعارف عليه شنو غير لو نو. هنا ديكلاريتي واحد الفاريابل دو تيب بروف وعارف عليه شنو غير النيميرو. هنا انت ما عارف هاد اكس ما معروفش مجهول، وهاد بي هذا اش عارف عليه حتى خويا عارف لي النيميرو ونو. اذا هادو هما تيسموا لي ديفيرون تيب دو كونستركتور باش انك تقدر تكونستروي دي زوبجي. اذا شكرا على الانتباه. وغنرجع على القضيه ديال اللي ما عرفت ليهاش علاش قبل ليا جوج ديال برانسيب دو لو ديفينيسيون. علاش قبل ليا جوج ديال الفونكسيون عندهم نفس السميه ماشي مشكل. اذا